من خشي الرحمن بالغيب من خشي الرحمن بالغيب ادخلوها بسلام ادخلوها ما شاء الله. نعم جميل. من خشي الرحمن بالغيب وجاء ادخلوها بسلام من خشي الرحمن بالغيب سلامتی حضرت استاد صلوات بلند ختم کنید. ذلك يوم الخلود ذلك يوم الخلود ذلك ذلك يوم
الله ما شاء الله ما شاء الله. يا رب ذو الجلال والإكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. اي والله وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله. وقالوا الحمد لله. وقالوا الحمد الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من
يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله وقيل الحمد وقيل الحمد لله رب العالمين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد وقيل الحمد لله وقيل الحمد لله رب العالمين وقيل الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم حميم تنزيل الكتاب من يا سلام تنزيل الكتاب من الله العزيز العزيز العليم الله العزيز العليم غافر الذنب
بالطول لا إله وقيل الحمد لله الحمد لله وقيل الحمد لله رب وقيل الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم حميد تنزيل الكتاب من تنزيل الكتاب من الله العزيز الله العزيز العليم غافر الذنب غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب شديد العقاب شديد العقاب غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب قول لا إله إلا هو
المصير الله أكبر بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول اقرأوا كتابيه تبارك الله. إني ظننت أني ملاق حسابي فهو في عيشة فهو في عيشة راضية فهو في عيشة راضية في جنة عالية
فهو في عيشة فهو في عيشة فهو في الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
لا